ناس كتير لما بتيجي تعمل كوردون بلو مش بيظبط معاها، سواء بيفك منها او مش بيستوي كويس. انا هعمله معاكم في الفيديو ده وهنعرف ازاي يطلع معاكي مستوي كويس جدا، وكمان هعرفكم بداية الحشو بتاعته. يلا نسمي الله ونصلي على الرسول، ويلا بينا بسرعة نشوف اتعمل ازاي. اول حاجه هنحتاج صدور فراخ مخليه، قطعيها شرايح او استخدمي فراخ بانيه زيي. طبعا غسلت الفراخ كويس جدا الاول وسبتها في مصفى تنزل الميه الزياده اللي فيها لحد ما تبقى ناشفه تماما. وبعد كده هاخد كل قطعه واحطها بين كيسين تلاجة، وبشاكوش المطبخ من الناحيه الناعمه اخبط عليها عشان افردها كويس بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. بس طبعا بالراحه خالص عشان الفراخ ما تقطعش مني. هنا خلصت واحده، هنا بوريك واحده كمان عشان توصل معايا بالشكل ده، تبقى رقيقه خالص وفي نفس الوقت ماسكه نفسها. انا هنا خلصت الكميه كلها، شايفين؟ هو ده كده السمك المطلوب اللي انا عايزاه. بعد كده هبدا اتبل الفراخ. كل التتبيله اللي هستخدمها النهارده بتوابل بودر، هستخدم اي تتبيله تانية للفراخ. رشه من الملح خفيفه على كل ناحيه زي ما انتوا شايفين كده، رشه بس خفيفه من كل ناحيه، وابدا بايدي كده ادخلها جوه الفراخ. رشه من الفلفل الاسود على كل ناحيه برضو. رشه من البصل البودر ورشه من الثوم البودر، وهبدأ ادعكم في الفراخ بالشكل ده لحد ما اتاكد ان كل قطعه فراخ اتغلفت بالتتبيله من كل ناحيه. حلوه قوي كده. هسيب بقى الفراخ على جنب. جبت بقى قطعه من الاسترتش ريب، الاسترتش اللي بيغلف بيه الاكل. فردت قطعه من الاسترتش وحطيت عليه قطعه من الفراخ. الحشوه بقى اللي استخدمتها، انا استخدمت تركي مدخن وجبنه شيدر. ممكن تستخدمي روز بيف، ممكن تستخدمي سلامي، ممكن تستخدمي لانشون، ممكن تستخدمي بسطرمة. والجبن اي جبنة بتسيح معاكي هتنفع، جبنة رومي، جبنة موتزاريلا، وجبنة شيدر زي اي حاجة. بس اعملي حساب لو هتستخدمي بالنسبة للحوم المصنعة، لو هتستخدمي بسطرمة طبعا فيها ملح فهتقللي ملح شوية في الفراخ. لو هتستخدمي في الجبن جبنة رومي طبعا مملحة غير الجبنة الشيدر وغير الجبنة الموتزاريلا. انا بعمل ايه؟ باخد قطعة التركي بحط جواها الجبنة عشان بحاول اقفل الجبنة قدر المستطاع عشان ما تطلعش مني. وبعد كده بحط التركي والجبنة جوه الفراخ، وبعدين بعد كده بلفها رول بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، بلف بالستريتش ريب. وصلتي معايا لهنا ما تنسيش تعملي سبسكرايب للقناة لو اول مرة بتشوفيني على اليوتيوب، وفولو للبيج لو بتشوفيني على الفيسبوك او التيك توك. وبعد كده من الأجناب كل جنب ألفه عكس التاني كأني بلف بونبوناية بالظبط. شايفين؟ أنا اللفة دي عكس بعض، أنا كده بضغط على قطعة الفراخ إن هي أخليها متماسكة أكتر مع بعض. أنا هنا خلصت كل الكمية، هدخلها الفريزر نص ساعة. وده كان شكلها بعد ما خرجت من الفريزر. معايا طبق فيه بيض عليه بس رشة فلفل أسود، والطبق التاني فيه بقسماط ناعم. هفك الفراخ كده بالراحة، هنزلها في البيض. يعني هستخدم ايد في البيض وايد في البقسماط، ما استخدمش نفس الايد عشان ما يعملش تكتلات معايا. ده شكلها في الوقت ده لحد ما اخلص كل الكميه. انا رافعه طاسه على النار فيها زيت غزير، والنار تكون اقل من المتوسطه، يعني لا هي هاديه عشان ما تفكش معايا الكفر، ولا هي عاليه علشان الفراخ ساعتها هتاخد لون على طول ومش هتستوي كويس من جوه. عايزه النار اقل من المتوسطه. على ما اخلص الكميه كلها هيكون الزيت سخن. هنزل الفراخ على طول زي ما قلت لكم، النار تكون اقل من المتوسطه والزيت يكون سخن كويس جدا. مقلبش الفراخ غير لما تاخد لون من الجنب اللي تحت، اقلبها على الجنب اللي فوق بالراحه كده، بشوفها بالشوكه بالراحه، لقيتها احمرت بقلبها كده بالراحه. انا عملت جزء بالجبنه الشيدر وجزء بالجبنه الموتزاريلا. طبعا احط الجبنه جوه اللحوم المصنعه اللي انا هستخدمها. ايا كانت تستخدمي ايه بقى، بتقفلي الجبنه في جوه اللحوم المصنعه دي،
بعد كده بتحطيها جوه قطعة الفراخ. انا هنا كانت احمرت معايا واخدت لون من كل جنب زي ما انتم شايفين كده. الجبنة اللي طالعة دي جبنة موتزاريلا، كانت سايحة ورهيبة وطالعة منها كده. لكن لو عايزة الجبنة ما تطلعش خالص من الأجناب أو لا حتى ليها أثر بسيط، استخدمي صدور الفراخ المخلية واقسميها نصين بالسكينة، بس خلي النصين ماسكين في بعض ودقيهم كويس قوي بشاكوش المطبخ، وحطي الجبنة جوه اللحوم المصنعة في نص الفراخ، وقفلي اطراف الفراخ من كل جنب قبل ما تلفيها رول. وقتها خلاص انت كده قفلتي على الجبنه كويس وعمرها ما هتطلع. ده للجناش بقدونس، عملت معاه رز. تعالوا بقى نشوف شكله من جوه عامل ازاي. تعالوا نشوف السوا، الناس اللي تبقى مقلقه من السوا، ونشوف شكل الجبنه من جوه والسوا عامل ازاي. واظن شكل الفراخ باين ان هي مستويه جدا، رهيبه يا جماعه، الكل هيحبها، الكبار قبل الصغيرين. وبكده نكون وصلنا لنهايه الفيديو بتاعنا النهارده. اتمنى وصفتنا تكون عجبتكم وتشاركوها مع كل اللي بتحبوه.